محدش يشيل سلاح هنيه. الرئيس حربي بس هو وولده اللي هيعدوا. واحنا هنسيبوا لكم الرئيس حربي. وسع خلاص نزل السلاح. انا مش هتاخر، استنوني انتم. بنتي فين؟ ولدك اللي هيفديها؟ لا ما حدش هيفدي حد. ادوني البت هسيبكم تعيشوا. انا رجالتي بره. يتفضلوا. البت مش هنا. البت في مكان بعيد. سيدة. بلاش يا درية. سيدة. درية استني. هو في ايه؟ انت مش عايز البت؟ هجيبها لك. مدبوحة. لا استنى استنى. بقول لك ايه يا حربي؟ بلاش تضايق درية. عشان هي عاوزة تعمل أكتر حاجة توجعك. وأنا البنت الصغيرة دي صعبانة عليا. ها؟ قلت إيه؟ هيفديها ولا لا؟ نصر البنت هتموت. وأنا مالي؟ مالك إيه؟ بنت أخوك اللي مات. وأنت جبتني معاك عشان كده؟ عاوز تقتلني يا ابوي؟ ولدي معلش يفدي حد. انا افديه انا. يا ريت ينفع. انت رضيت لي اموت؟ سبتني نتعذب كل يوم. وانا ما رضاش ليك مصير اقل من كده. احنا جايبينك هنا نتشفوا فيك. ولدك هيفديها؟ نصر. أنا مكانك أقول لها، أنت مالك ومال اللخبطة دي؟ دي بتقاومك علي؟ نصر، أنت لو ما فادتهاش هي عارفة إن أنا مش هسامحك طول حياتي. ولو فادتها يا أبوي، هتعرف تسامح نفسك؟ خد. اخويا السلطان يا طايع. اكتم خالص. اكتم بقولك. البت فين؟ بنتي مالهاش صالح بعراكم ده. مش بنتك لوحدك، دي حفيده حربي، دي حتى شبه سماح عمتها الله يرحمها. مش كنت عايز تقتل كل عيال حربي؟ اهو قدامك اهو، خلص عليه. لو عايز بنت اختك اقتله. الكلام ده قديم، مش هقتل حد تاني. سامحني يا ولدي، مش عندي اختيار. انت ارجل واحد في اخواتك عشان فديت بنت اخوك. جدع يا نصر جدع. سيدة هاتي البت. بنتي ضل جنيته حربي. Thank you.
فين فري؟ مش ده اللي اتفقنا عليه؟ عيلة صغيرة عملت فيها زي ما عمل في بنت بنتي، العين بالعين والسن بالسن. يا طايع اقتلني، خد بطارك. انت السبب، انت اصل الخراب. اقتلني يا طايع، خد بطارك، خد عودني، خد بطارك. الدنيا كلها كانت جالت لأني في اللحظة دي إني مش هاكلك بسناني ما كنتش صدقتهم، لكن أنت الموت رحمة ليك. أنا كلهم راحوا، الدور علي، موتني يا طايع. الطار لو كان بيريح انت ارتحت بعد ما قتلت عيالك كلهم. واقتلك كيف؟ اقتلك كيف يا حربي وانت ميت اساسا؟ دوس على الزناد، حاجة بسيطة هتريحنا كلنا. اضرب يا طايع، اضرب. دكتور طايع، يا حسن، حسن خد طارك، حرب اهو قدامك، خد طارك يا حسن، يلا روح. ريا، ريا خد طارك، خد. انا قتلت بنتك وقتلت حفيدتك، يلا خد طارك. انا كده قتلتك، انا كده خدت بطار بنتي. لا طايع، وصلت له. ما تهربش منه يا استاذ بيه.
مين؟ درية. عاوزاها درية. عايزاكي تقتلي البت دي. ما عرفتش اقتلها. ما قدرتش. وما لقيتش حد يجرحها اكتر مني غيرك. جدها حربي قتل ولدك. وامها ازهار. وخالها طايع قتل ولدك التاني. هتقدري تنفذي ولا اشوف حد غيرك؟ سيبيها.